السلام عليكم اخوان، نهاركم مبروك. تحية اخوان داخل الوطن وخارج الوطن، الله يبارك ويدير خير. تحية خوتنا وحبابنا اينما كنتم، تبارك الله اخوان. هذا المتتبع اخوان، كنا اخوان نهار الجمعة ما دوزناش، ما صورش معاه، قلنا لكم ان شاء الله غادي نرجعوا نصوروا معاه. دا عندنا 200 يطرو، وهي ثاني اخوان عجباتو، دار الحباب واهل ديالو اخوان عجباتهم، قال لك بغا ثاني 200 يطرو. هيا اخوان غادي نعبروها معاه، والله يسخر الجميع. اللي بغى شي حاجة مرحبا، نبرعوا اخوان، تبارك الله على الزويت. نعطيه بحال هذا. مولاي احمد، كي داير خويا؟ بخير الله يحفظك. كي جاتك الزويته اخويا؟ كلشي مزيان. الله يحفظك خويا احمد. المهم الزويته كي عجبتك؟ مليحة، الله يحفظك، تبارك الله، الله يبارك اخوان، تبارك الله. هي الزويته راه عجباتو اخوان، وقال لك زيدني منا وخاطر اخوان، تبارك الله، الله يبارك. السلعة شي حاجة qualité اخوان، كما كنقول لكم ديما راه اخوان الزويته راه qualité ديال الزيت اخوان اللي كنعطيو الناس، تبارك الله اخوان. وبقوا معنا اخوان حتى الاخر، غادي نشاركوا معكم هذا الخير هذا، الله يسر الجميع. راه انا حطيت ها تما الاخوان، تبارك الله، الزويته راه خاطر، الله يبارك، تبارك الله. شي اخوان باش ما يتوحم يدير اخوان، كنمشيو داكشي بالميزان بالعبار اخوان. 30 اطرو اخوان فيها 27 كيلو في الميزان، الله يبارك، فيها 27 كيلو. عاد تدي الحلال راه ما تخافش، زيد عليه قد هكا راه مشي في حالك. طلبوا لي اخويا احمد، طلبوا لي حشمنا مع اي واحد. الله يحفظك. الله يحفظك خويا، الله يبارك فيك. شوية ال pistolet يا شمس، يشوفوا الناس، يشوفوا الزويته كي دايرة، الله يبارك اخوان، تبارك الله. السي هشام ها هو من اول الهداجي، الهداجي. تحياتي ليه، تحية لاخويا هشام. الهداجي. عطينا خويا شي تحية كتاب. الهداجي. شي شيفونا الله يرحم والديك. شيفونا خويا يمسح بهذاك شوية الزويته، هاد الزويته الله يحفظك خويا. ان شاء الله غادي نردوا لك هذيك المسائل اخويا احمد. والناس كتسهر على السلعة. بنتي لا. ها؟ ها هو والله الا كيسهر على السلعة. الحمد لله، الحمد والله لله. ما كينعس، ما كيجيش النعاس، نجي حتى قد السلعة ورقد السلعة للناس اللي باغيين الزيت نقية قطع يلا. اللي ارتاح. الحمد لله، اللهم لك الحمد، تبارك الله، الله يبارك اخوان. راه بحال ما هذه qualité والختوريه ديال الزيت، تبارك الله، الله يبارك، تبارك الله. اشنو؟ ها لا صافي، حنا راه فطرنا، عاد فطر واحد راه فطرنا. ها انتم الاخوان qualité ديال الزيت. قريب، يلا الله يعاونك. سير اخو مراد، سير، تبارك الله، الله ييسر. بحال هادي اخو مراد ما محقاش فيها 30 هنا، ياك؟ 30 ما محقاش لا فيها. لا لا. لا ما محقاش. ياك؟ هكاك واش؟ هذه لاطا كيقولوا لها الشينويه. الله يحفظك بنوضحوا للناس. هذه الشينويه. ياك. كيلو. نيشان تاهي. هذه راه ما محقاش فيها 30. باش نوضحوا للناس اخوانا. شي واحد يعبر لك 30 هنا، الناس اللي باغا تشري الزيت واخا هنا عندنا واخا عند واحد اخر، هذه ما محقاش فيها 30. غنوريك اللاطه اللي محقه فيها 30. ها هي. ها اللاطه d'origine اللي محقه فيها 30. تبارك الله. هذه اللاطه الشينويه راه ما محقاش فيها 30. ياك خويا مراد. كونوا واضحين. الحمد لله. راه كاين اللي ما يخافش من الله يعبر لك حدك هنا وانت راه ما تصحي كاع الدنيا. هادشي اللي كاين. المهم الناس حنا كنبغيو نديو داكشي الناس دي. اللي باغا رزقها تعبر هذه بالكيلو ولا تعبر هذه d'origine. صافي. الله يستر اخويا مراد، الله يحفظك خويا. كما سمعتوا، كما قال لكم الاخوان خويا مراد، هذه الاخوان راه ما محقاش فيها 30. لا لا، عطاك 30 راه مضيعك اخوان، راه في يطرون في السماكي. لا يطرو ياك مراد. جيترو ولا يطرو نص تما. ماشي. المهم الميزان هو اللي كيحكم على كل شيء. هذاك الشيء اللي كاين. تبارك الله الاخوان، ها هي الزويته اللي كنوعدكم بها الاخوان، تبارك الله، الله يبارك ما شاء الله. عندك خويا مراد، عندك. هانتوما الاخوان، داكشي راه بالميزان اخوان، الله يبارك تبارك الله. نعاود لك الميزان، الميزان 3. سير. قال ما جاتكش نبقى نديرو في الاخرى ونكبو. لا ماشي مشكل. شد لا، لا. الميزان تنعبروا ليهم 27 كيلو غير اللي طارق. الشيء اللي كاين اخويا مراد، ها هي. الميزان تفرق. الله يسخر. تبارك الله الخوت، اللهم بارك. ها هي الاخوان، راه باقي كنعمروا ليه السليعه ديالو شي حاجة qualité تبارك الله ديال الجودة ديال الزيت. اخوان ها هو السليعه فين هي، اللهم بارك تبارك الله. 30 على حد الحرفة عائشة اللي قاعد تكون واقف زايد. لا هاي ليش تبارك الله الاخوان، ها هي السليعه ديال خويا احمد الله يبارك، كيدير لها في l'emballage ديالها، كيدير لها الميكات الاخوان تبارك الله. وبقوا معنا اخوان حتى الاخر. سي احمد، اش كلمة للاخوان المشاهدين؟ اخويا اش غادي نقول لك، الزيت راه مليح، المعقول موجود. الله يحفظك، الله يكبرك. اجي مرحبا به. احنا الحمد لله راه غادي ناشطين بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. الله يحفظك خويا احمد. الله بيا هادشي اللي بغيت انا معاكم دايما. هو اللي غلط على الثاني تاعنا. دايما انا معاكم. لا معاك النهائي. انا عارف مالي فلاك، دايما انا معاكم. بارك الله فيك اخويا احمد، وان شاء الله شوف ان شاء الله باغا تشوف فرحانين ان شاء الله. لا عارف من بداية النهائي. ان شاء الله. الله يحفظك سي احمد. انا معاكم. خلي الناس يلعبوا. سير الله لا عمي تعال. تفوتك السيمانة الجاية ما عندك. الله يحفظك خويا، الله يسرك خويا. هذا تبارك الله الاخوان الله يبارك، استعارة مليحة qualité الاخوان ديال الزيت. واخوان كنطلبوا على حاجبنا مع اي واحد اللي بغى شي حاجة راه نبرعو نعطيو زويته الاخوان، نعطيو شي حاجة ال qualité ديال الزيت الاخوان تبارك الله، الله يبارك. وتحية للناس الاخوان، تحية للجميع اللي بغى شي حاجة مرحبا. هز فوق هشام، هز فوق يشوفوا المشاهد هاكا تبارك الله تبارك الله الاخوان الله يبارك. شو الزويته كي دايرة خات. ما حدا فوق البرميل، فوق البرميل. تبارك الله الاخوان الله يبارك، سلعه مليحة qualité ديال الزيت الاخوان تبارك الله. الله يسر الجميع اللي خاصة شي حاجة راه نبرعو نعطيو الزيت، نعطيو ال qualité الاخوان. اخوان ما تسولناش بالدعم ديالكم بهذا ال like و partageوا معكم هذا الفيديو الاخوان مع الاحباب والاصحاب. واللي دخل عندنا جديد مرحبا به، بحال abonner، والله يسر الجميع اخوان. ها انتم الزويته كي دايرة اللهم بارك تبارك الله. سير اخويا سي احمد، سير الله يسر، سير. اخويا سي احمد راه شاقي معنا. الرئيس ديالنا هشام، تحية ليك خويا هشام. الله يبارك اخوان، ها هي الزيت، ها انتم اخوان تبارك الله، الله يبارك اللهم بارك. زويته qualité اخوان. ها انتم اخوان، ها هي الزويته كي دايرة. إيه. خلي البيست واحد البيدو راه خاص واحد شوية. تبارك الله الخوت، ها هي الاخوان سلعه شارجينا هنا. اخرى شي حاجة بغينا نديروها لقدام الاخوان تبارك الله، اللي الله يبارك له بغى شي حاجة مرحبا، راه نبرعوا في الزويته الاخوان تبارك الله. ها الزويته الاخوان ها هي، الله يسخر الجميع اللي بغى شي حاجة مرحبا الاخوان، راه نبرعوا نعطيو الزويته مليح. الله يسر الجميع الاخوان. اخوان تبارك الله العقب زاد 40 يترو دا 240. كنت دا نهار الجمعة اخوان ما صورناش مع فيديو دا 100 يورو. الله يبارك اخوان تبارك الله، واللي بغى شي حاجة مرحبا راه نبرعو. اخوان ما تنساوناش بالدعم ديالكم بحال ال like وال partage، ودخل عندنا جديد مرحبا message بحال abonner. اخوان هذا اخوان هو واحد الفيديو السلعة كي دايرة اخوان، بغيت نوريكم السلعة ديال الزيت كي دايرة. الله يبارك اخوان. خصو لي الزيت. الله يسخر والله يسر للجميع الاخوان. خاصو شي حاجة مرحبا، راه نبرعو ونعطيو الزويته qualité. الله يسر. راه هادشي اللي كاين. حنا راه راه يتقداو لك زويتينات قدامك ويطحنوا وداكشي اللي خارج ديالك. قلتها لي. راه هادشي اللي كاين سيدي. راه المحل بحال المحل. مرحبا بك خويا. الله يرحم الوالدين. خويا احمد مرحبا بك. 14. تحية الناس رحمنا. الله الله يحفظك والله يسرك خويا، وانت طريق السلامة. الله يحفظك خويا. لا جيتي بكري ان شاء الله غيكون خير. يلا خويا الله يعاونك. الله يحفظك، الله يكبر بك السي احمد، الله يسر لك خويا طريق السلامة. الله يحفظك، الله يسر لك يا الاخوان. تبارك الله، الله يسر الاخوان، راه غادي الله يسر لي طريق السلامة. دعوا مع الاخوان يمشي يسلم ويجي ناجم. الله يسر لي اخوان طريق السلامة. خو تبارك الله، الله يبارك. السي عبد الحفيظ، السلعة ديالك خويا الخمسة اللي وصيتيني عليها خويا عبد الحفيظ. تبارك الله انت الله يبارك، السلعة راه qualité الجودة وختو ديال الاخوان. تبارك الله، الله يبارك. كما كنوصيكم ديما الاخوان، راه الزيت مليحة و qualité ديال الزيت الاخوان. انا سي عبد الحفيظ، ها هي هاي. انا با عبد الحفيظ، هاي هاي با عبد الحفيظ، السلعة كي دايرة تبارك الله. الله يستر الاخوان، واللي بغى شي حاجة مرحبا الاخوان، الله يستر الجميع. هاد الاخ الاخوان بعنا ليه 240 لتر داك السلعة وعجبته الاخوان، قال لي بغيت الاصدقاء والعائلة وداك الشيء، قضينا ليه سلعه زوينة، لقينا سلعه مليحة qualité تبارك الله، الله يبارك. ها الخوت، ها السلعة كي دايرة. خرج خرج برا هشام، خرج. الله يبارك. ها السلعة فين هي؟